أفضل طريقة لحفظ كتاب الله عز وجل هي ما أسميه الطريقة الخمسينية لحفظ القرآن الكريم، وهي طريقة مباركة تمكن من يلتزم بها وينتظم عليها من حفظ متقن متين لكتاب الله عز وجل، بالإضافة إلى أنها طريقة سهلة وميسورة تناسب الجميع في غمرة مشاغل وارتباطات الحياة اليومية. فما هي الطريقة الخمسينية لحفظ كتاب الله عز وجل؟ هي ببساطة أن تحدد أخي الفاضل أختي الكريمة صفحة من القرآن الكريم، ولتكن مثلا الصفحة الأولى، ثم تكررها دبر كل صلاة من الصلوات الخمس 10 مرات، تكررها 10 بعد صلاة الفجر، و10 بعد صلاة الظهر، و10 بعد صلاة العصر، و10 بعد صلاة المغرب، و10 بعد صلاة العشاء، فتكون قد كررتها 50 مرة في اليوم. ثم قبل النوم بالليل تسمعها مرة واحدة، ثم بعد الاستيقاظ قبل صلاة الفجر تسمعها أيضا مرة، ثم بعد صلاة الصبح من اليوم الموالي تستأنف مع الصفحة جديدة. ميزة هذه الطريقة المباركة أن الحفظ يرتبط بأدبار الصلوات، وهي أوقات مباركة، ثم كذلك تكرار الصفحة 10 مرات عقب الصلاة لا يأخذ من الوقت إلا اليسير، 8 دقائق إلى 10 دقائق بالكثير، وهذا يناسب الجميع في غمرة الحياة والمشاغل اليومية، يناسب الموظف في مصلى وظيفته. ثم إن تكرار هذه الصفحة في أدبار الصلوات الخمس حتما سيصادف وقت توقد الذاكرة وقوتها، لأن الذاكرة تقوى في بعض الأوقات دون بعض، فإذا كررها عقاب الصلوات الخمس لا بد أن يصادف هذا التكرار وقت توقد وقوة الذاكرة. فهذه الطريقة المباركة مجربة ومعينة بإذن الله عز وجل في حفظ متقن لكتاب الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم جميعا من أهل كتابه العزيز، وأن ييسر لنا أجمعين حفظه والعمل به. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.